بسم الله الرحمن الرحيم. بهذا الفيديو بدنا نشرح كيف تحل مشاكلك مع فريق دعم اليوتيوب. تراسلهم برسالة إلكترونية عن طريق الإيميل وتطلب منهم المساعدة، مثلا أو عندك خفض أرباح، أو عندك انخفاض في المشتركين كثير، أو انخفاض من المشاهدات، يعني لأنه عندك أي مشكلة في اليوتيوب تقدر تراسلهم وتحكي معاهم مشكلتك برسالة واحدة وهم يردون عليك. بهذه الطريقة ندخل أول شيء على الصورة المصغرة هون الفوق، ندخل على الاستوديو اليوتيوب. أول ما يفتح الاستوديو اليوتيوب بهذه الجهة، هذا علامة الاستفهام، العلامة الاستفهام هذا قريب من الكاميرا والصورة مصغرة، نضغط عليه ضغطة واحدة. أنا شوي الخط عندي ضعيف، ما بدنا من هذني ولا واحد منهم. ننزل تحت تحت، هل تريد مزيد من المساعدة؟ نعم. ننتظر شوية. وهذا ما بدنا من أول واحد، احنا نريد الحصول الثاني واحد في النص، هذا الحصول على دعم نشر المحتوى. نضغط عليه ضغطة واحدة، يعطينا مباشرة تحقيق الدخل أدسنس. هذا الرسالة أنت تراسلهم، مو شرط بأنه إلا يكون قناتك مفعلة أو غير مفعلة. عندك أي مشاكل باليوتيوب تشمل هذه الرسالة، تقدر ترسلهم أي رسالة. نضغط عليها تحقيق الدخل. هذا الطلب الدردشة هون يفتح لنا هذا النافذة. طلب الدردشة غير متوفر، يعني ما تقدر تتصل فيهم تحكي مباشرة، تتكلم معهم مباشرة. الثاني واحد دعم بريد الإلكتروني، نضغط عليه ضغطة واحدة حتى يفتح لنا شغلة عندك صغيرة أو كبيرة هم يردون عليك مباشرة. احنا عندنا أول شيء اسمك، هون تكتب اسمك والاسم العائلة هون، هنا تكتب الاسم العائلة، الرابط القناة تبعك، لأنه هم يدخلون على قناتك يشوفون المشكلة اللي عندك أنا، وتوصف لهم المشكلة. هنا لازم يكون 1000 حرف، يعني أكثر من هذا ما يوافقون عليه. منه أنت لازم تكتبون مشكلتك هنا مع الرابط القناة تبعك، وهون تحت مثلا حل مشكلة الفيديو متعلق بفيديو معين، أنت تكتب لا مثلا. وإذا أنت حامل ملف المشكلة هون مثلا تضغط عليه ضغطة واحدة يفتح لك هذا اللي احنا موجود بالكمبيوتر، هذا ال download. عند مثلا حامل المشكلة رأسا تجيبه هيك وتنزلها، رأسا تعمل upload، وآخر شيء تعمل إرسال فقط. إذا عملت الإرسال تنتظر من 24 ساعة ل 72 ساعة هم يردون عليك الخبر، بس لازم يكون الاسم والاسم العائلة وعنوان هذني كله يكون مظبوط، يعني 100%. إنه هذا هو الفيديو اليوم، إن شاء الله نتحدث في الفيديوهات الجاية عن شغلات كثيرة وينفعكم إن شاء الله. أهم شيء ال like للفيديو ولا تنسونا بالاشتراك إن شاء الله. شكرا لكم، وإن شاء الله إلى الفيديو القادم إن شاء الله، نشوفكم على الخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.